السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم القطيبنات ان شاء الله مشويين ديال الحيمات ديال الغنمي. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا راس معلقه ديال الكمون، معلقه كبيرة ديال القزبر اليابس، معلقه ديال التحميره كبيرة، واحد البصيله صغيرة لان ما عنديش بزاف ديال القطبان، غير شوية. عندي هنايا صراحة هاد العطريه ديال الكفتة ما كنزيدهاش دائما، هذه غير دابا موجودة عندي وزدتها، اما كنكتفي غير بالقزبر اليابس، شوية ديال التحميره، شوية ديال الكمون والبصيله. هنايا عندي فلفله حارة، هذه اختيارية، اللي عنده الوليدات وما كيقدرش على الحار اني الحار. انا من محبي الحار، ضروري كنزيدو في اي حاجة. زدت شوية ديال الملحة، زويته ديال العود، ومعلقة ديال الخل، لان غنديرهم في ساعتهم، ما صراحة ما كانش عندي الوقت باش نخليهم يرتاحوا. هنايا عندي شوية ديال المعدنوس، صراحة ما عنديش مع شي حاجة زعما اللي كتكون مجمده في ال congélateur، ما كانش متوفر عندي الطري، المعدنوس طري، درت غير شي شوية على حساب التصوير وصافي. اما الحاجة اللي طرية ما كاين ما احسن منها. هنايا غادي نخليهم واحد شوية، ماشي بزاف، غير شي 5 دقائق، وغادي نبدا نزلق في القطيبات ديال الخشب. صراحة لو كان ما كانش الليل، لان هادو كنت درتهم للعشاء، غادي نركبو في القطبان ديال الحديد وغادي نشويهم في الفاخر. صراحة شوية ديال الفاخر كتجي زوينة وبنينه، وداك الريحة ديال الدخان وداك ريحه الفحم داكشي كتجي مذاق صراحة كيجي زوين وبنين. ولكن بالليل ماشي مشكل، قلت غادي نديرهم في شوية ديال الضو. هنايا من بعد ما غادي نكمل الزلاقه ديال القطبان ان شاء الله، غادي نجيب الشوايه، غادي نعمرها بالماء من تحت نتوما حتى كتغطى ديك ديال اللي كتشوفوا ديال الالومنيوم اللي كتكون مع الشوايه. عاد غاديك الساعة نقادها، وعاد غادي نركب ال prise. ضروري اللي عنده شوية ديال الضو بحال هادي ضروري يدير الماء من التحت. هي غادي نركب ليها ال prise. صراحة جاو زوينين والله العظيم، واخا درتهم بالزربه وما خليتهمش يرقدوا، ولكن الخل الا كنتو مزروبين، سواء دجاج مشرمل ولا بحال القطيبنات بحال هكا كنتو مزروبين عليهم، ديروا معلقه ديال الخل. ما كتبان لا طيبة ديال الخل لا حتى شي حاجة، ولكن كيجيو فتيين الصراحة، جاو زوينين. واللي شي هنا يسمح لينا، غير كما قلنا لكم كنفيدوا بعضياتنا. كاين اللي كيكثر شرموله بزاف ولا العطريه، عفوا كيكثر العطريه في الحاجة، ما كتبقاش عندها البنه، واحد شوية وصافي. هانتوما هنايا اللي شويتها كنحطها في الالومنيوم، واخا الصراحة كيقولوا ماشي صحي، ولكن ما طيبتش فيه، راه غير شديت عليه باش يشد السخونيه. ما شهيتكم صراحة، جو واعرين. وهذه هي العشيوه ديالنا، قدمتها مع شوية ديال الزيتون مشرمل وعشيوه خفيفة. اللي بغى يزيد معها صوبه، اللي بغى يزيد معها شي حريره ديال الشوفان ولا شي حاجة، كتعت لكم الاختيار. انا زدت معها غير الزيتون مشرمل مع خبيز وقريعه ديال المناضه، تعشينا. وشكرا، وكنشكركم جزيل الشكر على الدعم ديالكم، على les commentaires ديالكم الزوينة. وغنقول لكم شكرا ومع السلامة الى فيديو لاحق ان شاء الله.